أمي يا روح راحتي. الصالون المغربي وما ادراك ما الصالون المغربي. عندنا بزاف ديال النصائح في هذا الفيديو، ضروري خصنا نتبعوها باش نحصلوا على صالون المغربي اللي كامل ومتكامل ان شاء الله، والاخطاء اللي خصنا نتجنبوها. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو اللي غادي نناقشوا فيه، نعطيو بزاف ديال المعلومات وغادي نناقشوا بزاف الاخطاء اللي كنطيحوا فيها فاش كنكونوا كنصايبوا الصالون ديالنا، كذلك النصائح اللي خصنا نتبعوها باش يخرج احسن ما كاين. ديروا واحد التعليق وخليكم معايا حتى لاخر الفيديو. والكافي الحسن يقطع الميمة وجبة، حين الله بغى يزيح حملك ونشوف المكتاب حاطوا بينا الحباب، خوفي عليك وفرحة بيك ونفستي وانا وبداية قبل ما نبداو في الصالون المغربي ديالنا فضروري خصنا نفكروا واش هذا الصالون المغربي يعني عندنا ليه واحد المساحه اللي هي كبيره او لا عندنا ابارتمون صغيره اللي فيها الصالون حتى هو غادي يكون صغير. غادي نفكروا واش بغينا هذاك الصالون بلدي 100% ولا يعني بلدي وداخل عليه طابع عصري ولا بغينا عصري 100%. دونك هاد الحوايج خصنا نقرروهم قبل ما نبداو نشريو في الثوب وقبل ما نبداو نصايبوا في العود. هاد المسائل كلها بحال كنتخيلوا الصوره اللي بغينا نشوفوا فيها هذاك الصالون ديالنا. كاينين دابا شركات اللي كيخدموا هادشي ديال العود، كيخدموا كيتكلفوا لك بكل شيء. كاين اللي ما كيقدرش يدير واحد الفكره اللي يعني شامله، فبحال شكل لي كويزين اللي كاينين دابا يعني تيكون ان بلان 3 دي كتمشي لعندهم كيعاونوك كيعطوك مساعدات كيعطوك نصائح بحكم الخبره ديالهم في هذاك المجال، وكيقدروا ينسقوا معك او ميم طون انت كتشوف الصالون ديالك كيفاش غادي يخرج قبل ما تصايبوا. دونك هذه فكره اللي كتبقى صراحه زوينه بالنسبه للناس اللي كيبغيو يعني يصايبوا الصالون على يديهم، يعني بمراحل يحطوا العود بوحدو، يحطوا الفراش بوحدو، ويحطوا حتى يختاروا الالوان والطلامت وكل شيء. فهاد الناس كننصحهم اولا باش يشوفوا المساحه ديال الصالون ديالهم ويختاروا الشكل على حساب هذيك المساحه. مثلا كاينين ناس ومن بين الاخطاء اللي كيديروا ان تيكون الصالون اللي هو مساحته صغيره وكيديروا فيه لي كوان. هذوك لي كوان صراحه كياكلوا لينا من ليسباس وما كيبقاش كيبان الصالون زوين، او لا كيديروا الفرماجه كيف ما معروفه الشكل ديالها كيجي راقي وكتعطي واحد النظره اللي زوينه، ولكن او ميم طون ما كتجيش زوينه الصراحه في المساحه اللي كتكون صغيره بزاف. هادشي علاش الا كان الصالون صغير يعني مساحته صغيره بزاف فمن الافضل ما نديروش لي كوتي، ما نديروش الفرماجات وما نديروش لي كوان. واغلبيه الصالونات المغربيه فضروري تيكون فيهم العود، تيكون العود هو اول مرحله. كاينين بعض الناس اللي كيبغيوه يكون عصري بلدي ما كيدخلوش يعني كيلغيو هذا العود هذا وكيديروا الصالونات اللي تيكون الفراش ديالهم عالي. ولكن الصراحه نضراو الصالون المغربي فهو السداري او لا هو العود المنقوش اللي كاين دابا اللي بواحد النقوش اللي هي كثيره بزاف. كاينين الناس اللي كيختاروا العود اللي كيكون رخيص شويه، كاين البواغوج، كاين الشوك، عود ديال الشوك اللي كيدار بزاف، كاين لاكسب. يعني الاختيار ديال صاحبه الصالون ولا صاحب الصالون. النقوش اللي هي كثيره، فالمغاربه معروفين بالصناعه التقليديه تبارك الله، معروفين بالنقوش اللي بلديه 100%. وكذلك كاينين دابا نقوش اللي خرجوا حتى هما جداد، وكذلك كيف ما قلت لكم نفس الفكره. فكتشوفوا النقشه في البيسي، كاينين شركات كيخدموا بهذه الطريقه، كتشوفوا النقشه اللي بغيتو كيصايب معكم عاد من بعد كي امبريمي لكم هذيك الصوره اللي بغيتو تشوفوا عليها السداري ديالكم بالنقشه ديالكم وكيخدموا لكم. كاين الخدمه اللي كتكون باليد فهاديك ما نهضروش عليها، فكتبقى خدمه اللي هي طوب، وكيبقى كيف ما قلت لكم الاختيارات على حسب مولات الدار ولا مول الدار. كاين نقش صراحه اللي بلدي 100% تقليدي بحال هاد الاشكال هادو. كذلك بالنسبه للالوان ديال السداري فكاين اللي كيخلي السداري طبيعي وكيدوز عليه يعني خشب كيبقى كيبان طبيعي وكيدير فقط عليه هذاك الفيرني، وكاين اللي كيبغي الخدمه ديال البيستولي. بالنسبه هنا كيف ما كتشوفوا لي كودواغ فكذلك حتى هما تفننوا فيهم بزاف. كاين كودواغ اللي كيكون منقوش باليد على حقه وطريقه، وكاين اللي ما كيبغيش هكا شارجي. كيف ما قلت لكم كيبقى على حساب لو تيم ديال الصالون اللي اختارينا
من الاول. نقدروا نديروا كودواغ اللي هو كيتماشى مع السداري اللي سامبل بزاف. كاين مام اللي كيدير كودواغ اللي خاوي ما فيه حتى شي نقشه وكيجي في البيستولي زوين بزاف، وكاين اللي كيبغي داك النقش اللي كيكون خفيف بزاف. كذلك دابا بانوا انواع جديده من لي كودواغ بحال هذا الشكل هذا، وبحال الاشكال اللي كيتحطوا فيهم الديكورات، كيجيو صراحه حتى هما زوينين واشكال كتبقى جديده. وندوزو للفراش ديال الصالون اللي كيبقى شي حاجه اللي هي مهمه صراحه. الفراش اللي خصو يكون في المنظر زوين وكذلك يعني تيكون مريح في الجلسه. هنا بالنسبه للفراش فاكيد تنأكد على البونج اللي يكون جوده اللي عاليه. فاش كتمشيو عند الناس اللي غادي يخدموا لكم فكيعطيكم الاختيارات، وكيف ما كنقولوا زيد المزيد الدقيق. يعني الا اختاريتو كاليتي ديال البونج اللي هي زوينه فكيبقى كيدوم معكم هذاك الصالون مده اللي هي طويله. بالنسبه للعلو ديال الجلسه فشحال هذا كانوا الناس كيديروا العلو كتير بزاف. دابا حاليا 45 يعني في العلو ما نفوتوهاش. كتجي الجلسه مريحه وكتجي مزيانه. بالنسبه للعرض العرض ديال السداري فمن الافضل انه يكون ما يكونش قل من 75، وكذلك ما يفوتش لينا 80. يعني بين 75 بين 80 فكيبقى مريح جدا. بالنسبه هذا كنهضر بالنسبه للصالون المغربي. اما الا كان عندنا ان سيجور ولا كيف ما تنقولوا بيت ديال الكلاس ولا نقدروا نديروا فيه 80 حتى ل 85 الا كنا كنستعملوه بشكل يومي فتيكون مريح. بالنسبه للصالون هكا تقليدي بلدي اللي كنستضفوا فيه الضيوف ديالنا ف 75 حتى ل 80 سنتيم فكافيه جدا. الوغ بالنسبه للتواب فهنا الاختيارات السوق المغربي تبارك الله راه عامر بالاختيارات ديال الاتواب. كيف ما كتشوفوا راه لون كاين سيكونف لون وتوب كاين سيف توب. دابا حاليا فدارج بزاف دارجه. دابا حاليا المبره اللي هي محفره كاينه دارجه بواحد الشكل اللي هي كبير. كاين كذلك البروكار اللي الصراحه ما كيديموضاش نهائيا وكيصبر. كاين الناس اللي كيخلطوا يعني كيخلطوا بين البروكار وبين اليوني تيجي زوين كيف ما كتشوفوا بحال هكذا خدمه ديال الماطلاسي، وكيداروا الخديات اللي كيكونوا مزوقين سواء مبرا سواء بروكار. تيبقى الاختيار ديالنا. الصراحه كاين واحد الاختيار اللي هو كبير بزاف. كذلك كاين بالنسبه للفرماجات اللي كيختار انهم يكونوا بواحد اللون معين مخالف اللون ديال السدادر الاخرين. فهادشي كله كيبقى اختيارات ديال الناس اللي غادي يصايبوا هذاك الصالون. والشيء المهم اللي تنبغي ناكد عليه في اي فيديو كيخص الديكور او لا كيخص الالوان هو ان قبل ما نحطوا هذيك التفريشه كيف ما تنقول لكم دائما نشوفوا اللون الصباغات الحائط اللي عندنا وكنشوفوا ميم الزليج اللي عندنا. فاذا كانت شي حاجه مشارجيه نحاولوا نديروا الفراش اللي يكون سامبل بزاف. كانت عندنا الصباغه مع الزليج اللي لون واحد بيج ولا لون اللي هو سامبل ابيض او لا كري فنحاولوا نلعبوا بالوان الوان اللي كتعجبنا ونهرسوهم. مثلا اللي درنا الوان ترابيه في الفراش ديالنا فنحاولوا ندخلوا في لي كالدو مع لي بتي كوسان ندخلوا الوينات اللي يخرجوا لينا يعني يكونوا عكس هذاك الالوان باستيل. الوينات اللي يخرجوا لنا الصالون ديالنا كيف ما كتشوفوا هنايا تبارك الله راه اشكال يعني متنوعه. كيف ما قلت لكم نقدروا نخلطوا بين البغوكا ونخلطوا بين توب اوني. كاينين الناس اللي كيبغيو يخدموا الصالونات ديالهم بتويبات اللي تيكونوا ناقصين شويه في الثمن تيخدموا بزاف بلونتيطاج على قبل الوليدات الصغار. فنصيحه حتى الا كنا بغينا نديروا لونتيطاج فاللونتيطاج فراه فيه انواع بزاف. يعني كاين نوع اللي كيصبر لينا شويه كاين لي كاليتي ديالو طالعه فكيبقى داكشي كتعرفوه على حسب الثمن. بالنسبه كذلك الناس اللي كيبغيو يخلطوا مثلا الجاكار البروكار تيبغيو الكمخه يعني كاينين تويبات بزاف كيبغيو يدخلوا معاهم لونتيطاج. فهنا ضروري خصنا ندخلوا شي كاليتي اللي كتكون زوينه باش كتصبر لينا الصالون المغربي ديالنا. وكيف ما قلت لكم الصالون فكيبقى يعني الزواق والالوان والاختيار تيبقى المولات الدار. فاحنا نحاولوا يعني كيف ما تنقولوا نعادلوا هذاك الالوان ما نحاولوش نشارجيو بزاف. انا شخصيا ما كيعجبنيش الزواق بزاف. فسورتو الا درنا الريدو اللي تيكون مشارجي سورتو دابا خرجوا هاد لي بون ديكوراتيف اللي كيجيو فوق الريدو كيف ما كتشوفوا فنحاولوا نديروا ليه الريدو اللي يكون سامبل. كذلك الا اختارينا الطلامط اللي كيكونوا
كيكونوا مشارجين بزاف، فنحاولوا نديروا لي كالدو سامبل، او لا العكس يعني نديروا لي كالدو الى اختارينا طلامت سامبل، فنديروا لي كالدو مع لي بتي كورسان نديروهم منبتين. كاينين شكيلات اللي كيجيو رائعين جدا، كيجيو منبتين او لا كيجيو بتويبات اللي هما خارجين وبالوان اللي هما باينين بزاف. وبالنسبه للصالون المغربي اللي غالب عليه الطابع اللي تيكون عصري، فكيف ما كنشوفوا تيكونوا الوينات اللي باينين، تويبات اللي هما اونتي طاش كيف ما تنقول لكم اللي تيكونوا غالبين على الصالون، ما تيكونش كثرة الناقش، ما تتكونش خدمه في السدادر ديال اليد، دونك تيكون هذاك الشيء سامبل. هنا تعطي الطابع عصري اكثر من هو بلدي، ما تيكونش الناقش. كذلك كنبغي ناكد على الاضاءه في الصالون المغربي، فالاضاءه فهي اللي كتبين لينا وكتعطي لا فالور لهذاك الصالون ديالنا. فباش ما كان السقف يعني عالي، ضروري خصنا نديرو تريه اللي تكون كبيره وباينه وسط الصالون، عكس الا كان السقف صغير وكان لي سباس ديال الصالون صغير، فمن الافضل نخدمو غير بلي زابليك ونخدمو باللاد وبلي سبوت. الصراحه كيجيو سامبل وكتجي شوفه مريحه للعين. وما نساوش نهضروا على الزربيه، فما كاينش شي صالون مغربي ما فيهش الزربيه المغربيه. حاليا راه دخلوا حتى زرابي اللي تركيا اللي كنقدروا نغوميكسيوهم مع داك لو تيم ديال الصالون ديالنا. فالزربيه النصيحه ديالي كذلك كتبقى تنأكد على تناسق الالوان. فإلا كان الصالون مشارجي بزاف فنحاولوا نديروا الزربيه اللي هي سامبل، كيف ما كتشوفوا كتعطي منظر اللي هو زوين وخفيف في الشوفه. كانت الفراش اللي هو يعني فيها الوان اللي هي بارده وسميتو، فنقدروا نديروا الزربيه اللي كتكون مغربيه رباطيه، اللي الالوان ديالها كتجي باينه. بصراحه كتعطي حتى هي منظر زوين. دونك هادشي كيف ما قلت لكم كيبقى على حساب لو تيم ديال الدار ديالنا ولا لابارتمون ديالنا، فحنا كيبان لينا شنو نقدروا نديروا، واش نديروا شي تيم اللي هو مشارجي او لا نبقاو في الالوان اللي هي بارده، سورتو الا كانت المساحه صغيره. دونك غزالات ديالي وصلنا لنهايه الفيديو، نتمنى ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم، نتمنى نكون خفيفه على قلوبكم ونكون نفعتكم بهذه النصائح اللي عطيتكم. ما تنساونيش من الدعم ديالكم، اللي لايك، خليو لي التعليق ديالكم والاسئله ديالكم كذلك، ونقول لكم سلامه الفيديو اخر ان شاء الله.